تغريدة العندليب. سمعت شعراً للعندليب تلاه فوق الغصن الرطيب، إذ قال نفسي رفيعة لم تهو إلا حسن الطبيعة، فالعيش عندي فوق الغصون لا في قصور ولا في حصون، وفي فروع الأشجار بيتي، فالظل فوقي والزهر تحتي. يا قوم إني خلقت حراً، لم أرضى إلا الفضا مقراً، فإن أردتم أن تؤنسوني ففي المباني لا تحبسوني، وإن أردتم أن تنطقوني فاطلقوني فاطلقوني.